Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc dans cette vidéo, on va entamer la suite du cours d'amortissement. Et كيف سبق وقلت لكم في la vidéo اللي قبل c'est que كاينين جوج ديال الانواع ديال l'amortissement. كاين l'amortissement constant او ما يسمى ب l'amortissement linéaire وكاين l'amortissement dégressif. Donc هاد la vidéo elle va être consacrée للشرح ديال l'amortissement constant او ما يسمى بالامورتيسمون لينيير. دونك تري بيان. دونك اول حاجه خاصكم تعرفوا في l'amortissement constant او l'amortissement linéaire سي كو فاش كيتعطى لكم مثلا واحد لي لونسي على واحد لي موبيليزاسيون تحسبوا ليها بشحال تامورتيسات ايتترا، خاص ضروري من واحد لي باز دو كالكول لي زيليمون دو باز. لما كانوش عندكم هاد لي زيليمون او لا ما حسبتوهمش مثلا ابارتير دو لي لونسي ما يمكن لكمش ديروا ما يسمى بلو بلان دامورتيسمون اللي غنشوفوا في لي فيديو اللي جايين او لا ما يمكنلكمش تحسبوا لانويتي دامورتيسمون ايتترا. دونك هاد لي باز دو كالكول ضروري منهم باش انكم تقدروا تجاوبوا على الاسئله اللي عندها علاقه بالامورتيسمون. دونك اول حاجه سي لا دات دونطري. شريتي واحد لي موبيليزاسيون او لا صنعتيها او لا عطاها لك شي واحد، ليسونسيال سي كو دخلت لك لاكتيف ديالك يعني اللي بيرون، خاص تكون واحد لا دات فوقاش دخلات، هذه ما يسمى بلا دات دونطري. تري بيان. من بعد هاد لي موبيليزاسيون ملي دخلت لك لاكتيف ديالك في لو بيلون راه دخلت بواحد القيمه، هذيك القيمه كتكون اور تاكس بيان سور، سي لا فالور دونطري او لا فالور دوريجين. دونك حتى هذه ضروري منها. انسويت هذيك لي موبيليزاسيون راه غادي تعيش عندك عندها واحد لا دوري دي. دونك ضروري من لا دوري دي باش انكم تقدروا تحسبوا لانويتي لو كومول ايتترا. هادشي غنشوفوه بار لا سويت. وخاص بيان سور باش انك تحسب لامورتيسمون خاص واحد لو طون دامورتيسمون كونستان او ما يسمى بلو طون دامورتيسمون لينيير. تري بيان. دونك هاد لي باز دو كالكول سوا كو غادي يكونوا باينين في لي لونسي، غادي تقرا لي لونسي وغادي تجبدهم ديريكتومون، سوا كو غادي يكونوا ماشي كاملين معطيين خاصك انت تحسبهم. دونك غادي يكونوا وحدين معطيين ووحدين لا، دونك خاصك تحسب هادوك الوحدين اللي ما معطيينش سور لا باز ديال هادوك اللي تعطاو ايتترا. دونك كاينين جوج الحالات كيف ما قلت لكم، يا اما غيكون كلشي معطي دونك سي بيان سي سامبل، يا اما شي وحدين ما معطيينش غيخصكم نتوما تحسبوهم. تري بيان. دونك احنا عندنا هاد لي باز دو كالكول ايتترا. دونك شنو خاصني نحسب في لامورتيسمون؟ 3 ديال لي زيليمون اللي خاصكم تكونوا عارفينهم. سي لانويتي دو ليكزارسيس ان، كل اكزارسيس خاصك تحسب فيه واحد لانويتي، سيتادير بشحال نزلات القيمه او لا فالور ديال ديك لي موبيليزاسيون. خاصك تحسب لو كومول دامورتيسمون او لامورتيسمون كومولي et la VNA, c'est-à-dire la valeur nette d'amortissement ديال هذاك لو بيان. دونك غادي نشوفوا كل élément اشنو كيعطي وكيفاش كيتحسب. الوغ نبداو بلانويتي دو ليكزارسيس ان. الوغ اللي خاصكم تعرفوا سي كو فاش كتكون عندكم واحد لي موبيليزاسيون، هذيك لي موبيليزاسيون امورتيسابل يعني كيطبق عليها لامورتيسمون، خاص كل عام تحسبوا ما يسمى بلانويتي. هذيك لانويتي اشنا هي؟ سي بشحال نزلات القيمه ديال هذيك لي موبيليزاسيون. كيف ما كتعرفوا لامورتيسمون في بارتي دي طرافو دانفونتير او ما يسمى لي طرافو دو فان ديكزارسيس، سيتادير لي طرافو اللي كيديرهم لو كونطابل في لو 31/12 ديال لاني. دونك لانويتي كيحسبها الكونطابل في لا فان ديال ليكزارسيس. مثلا في 2019 في لو 31/12/2019 غادي خصو يحسب لانويتي وي انريجستريها. دونك اول حاجه سي كو لانويتي انويل كتحسب كل عام، كتحسب مره واحده في العام فوقاش في الاخر في لو 31/12 من العام ومره واحده. فوالا. دونك ندوزو لا فورمول دو كالكول كيفاش كنحسبوا هاد لانويتي دامورتيسمون. دونك لا فورمول كتقول لنا بلي لانويتي اللي كنرمزوا لها بوتيتا كتساوي ليا لا فالور دونطري او لا فالور دوريجين اور تاكس بيان سور مضروبه في لو طو دامورتيسمون كونستان مضروبه فوا ام سور 12. دونك شنو هي ام سور 12؟ ام سور 12 سي لو طون دوزاج، يعني شحال بقات هاد لي موبيليزاسيون انايا عندي في داك العام. مثلا غنحسب لانويتي د 2019 كنشوف في 2019 هذيك لي موبيليزاسيون شحال بقات عندي خدام بها، مهم عندي ديالي.
بقات عندي 12 شهر دونك ام كتساوي 12. بقات عندي 9 شهور دونك ام كتساوي 9. بقات عندي 5 شهور دونك ام كتساوي 5 وكندير 5 sur 12. دونك لا فورمول هي هذه. il suffit انكم تعرفوا كل élément la valeur d'entrée ou la valeur d'origine شحال كتسوى, le taux d'amortissement constant شحال كيسوى, و le temps d'usage m شحال خدمت ليا في العام باش انكم تحسبوا facilement l'annuité ديالكم. donc très bien, ندوزو un petit exemple باش تعرفوا comment ça se passe. Donc, l'exemple qui est le 10/1/2010, l'entreprise X a acquis une camionnette de livraison à 432 000 dirhams TTC. La TVA 20%. Il décide de l'amortir sur 5 ans suivant le mode constant, ou le mode linéaire. Très bien, donc le financier linéaire ou la constant, c'est la même chose. Linéaire, mais c'est constant. Très bien. Donc, l'imbriquement dire c'est que à chaque fois que vous un énoncé, il y a le réflexe. دائما تفكروا les éléments de base اللي هما les bases de calcul, تفكروهم وقولوا خاصني نقلب عليهم في l'énoncé. اللي لقيتها كنحطها قدامي, اللي ما لقيتهاش خاصني نفكر في انني نحسبها. Très bien. Donc, أول حاجة le 10/1/2010. l'entreprise a acquis une camionnette. هنا خاصني نحبس ونقول باللي هاد l'immobilisation اللي شرات l'entreprise دخلت لها l'actif في le 10 شهر 1 2010. donc la date d'entrée c'est le 10/1/2010. donc هادي أول information. Ensuite, l'entreprise a acquis une camionnette de livraison. هنا عاوتاني خاصني نحبس ونقول عندي camionnette de livraison. camionnette شنو هي؟ c'est une immobilisation corporelle. donc مزيان نحدد النوع د l'immobilisation, واش corporelle, واش en valeur, واش incorporelle. donc هنا camionnette c'est une immobilisation corporelle. بشحال شراتها ب 432,000 درهم TTC. ركزوا لي على TTC. donc هذه c'est la valeur d'entrée ou ما يسمى la valeur d'origine. وهنا حيت شراتها donc c'est le coût d'acquisition 432,000 درهم. اشنو قلت لكم انا في لامورتيسمون شنو كنحتاج لوغ تاكس, وهاد القيمه اللي عندي راها بلو تي تي سي. دونك غادي ناخذ هذه كوم ايطون لا فالور دونطري, ولكن تي تي سي يعني اول حاجه غادي خصني ندير سي كنحول هاد لو تي تي سي, هاد لا فالور لي تي تي سي نحولها لوغ تاكس, ما يبقاش فيها لا تي في. Ensuite, elle décide de l'amortir sur 5 ans suivant le mode constant. Alors, هنا كنفهم باللي la durée de vie de هاد l'immobilisation هي 5 سنين. donc d'abord استخلصت كاع les éléments de base اللي انايا خاصني باش bien sûr نحسب l'annuité ديالي. très bien. donc اول حاجه غنبدا هي ديك لا فالور دونطري اللي انايا عندي تي تي سي نحولها لوغ تاكس. انا خاصني اون لوغ تاكس. donc عارفين باللي لوغ تاكس شنو كيساوي؟ سي لو تي تي سي مقسومة على 1 فيرغول لو طو. هنا لو طو عندي سي 20% اللي هي 0.2. دونك 1.2. دونك غندير 432,000 divisé par 1,2 كتعطيني 360,000 درهم. دونك تري بيان. دونك دابا عندي لا فالور دونطري ديالي انايا اور تاكس. دونك اول اليمون اللي غادي نحتاج في لا فورمول دو كالكول عندي ليليمون الثاني شنو هو؟ سي لو طو دامورتيسمون كونستون. لو طو دامورتيسمون كونستون ما معطيش في لي لونسي, خاصني انايا نحسبو. واحد القاعده كتقول باللي لو طو كيساوي ليا 100 مقسومه على لا دوري دو في. دونك انا عندي لا دوري دو في, لا دوري دو في هي 5 سنين. دونك سي سامبل, غنعوض لو طو دامورتيسمون كونستون غيساوي ليا 100 مقسومه على 5 اللي هي غادي تعطيني 20%. تري بيان. دونك ها هو ثاني اليمون عندي شنو بقى ليا ام سور 12 يعني شحال خدمات ليا في 2010. دونك انايا فوقاش شريتها في شهر 1. دائما خذوا اون كونسيديراسيون غير الشهوره, ما شغليش في النهوره, تدخل ليا حتى لو 31 في شهر 1 ماشي سوقي. ليسونسيال انايا هو الشهر هو اللي كناخذ. دونك دخلت في شهر 1. دونك شهر 1 شهر 2 شهر 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. دونك في 2010 في العام الاول ديالها خدمت ليا 12 شهر, بقات عندي 12 شهر. دونك ام كتساوي ليا 12. دونك عندي 12 موا. دابا عندي كاع لي زيليمون اللي انا محتاج, غادي نعوض لا فالور دونطري كتساوي 360,000
لو طو دامورتيسمون كونستان سي 20% اي ام سور 12 كتساوي ليا 12 سور 12 اللي هي واحد. معنيتها بلي لانويتي ديال ليكزارسيس 2010 غيساوي ليا 360 الف في 20% في واحد اللي غتعطيني 72 الف ديال الدراهم. تري بيان.